الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا الأمين محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا عليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا هاد لا نوسيون ديال لي تورسور، غادي نشوفوا واحد لا ديفينيسيون وغادي نشوفوا بيان سور لي زوبيراسيون سور لي تورسور. خصني واحد الأس هنايا سور لي تورسور. إذا غادي نمشي ان تورسور. دونك هنايا رحنا شفنا واحد لابارتي اللي هضرنا على لابليكاسيون اونتي سيمتريك، لو شون دو فيكتور اونتي سيمتريك اكسيتيرا. شنو هو ان تورسور؟ داكور، دونك غادي نهضر على ان تورسور. دونك غادي ندير لا ديفينيسيون. ان تورسور شنو هو؟ est un ensemble de deux vecteurs. Voilà, est un ensemble, un torseur est un ensemble de deux vecteurs. Est un ensemble de deux vecteurs. U de A et R. Tel que quoi? Tel que U est un champ antisymétrique. هنايا غادي نخدمها. نخدم هذيك العلاقة. est un champ antisymétrique. Et R, le vecteur du champ antisymétrique. هذه la définition الأولى. la définition الأولى. صافي؟ un torseur شنو هو؟ هو l'ensemble، هو l'association ديال deux vecteurs. deux vecteurs سمينا واحد U، c'est un champ antisymétrique. par exemple راه غادي نشوفوا بلي انه bien sûr هذا le U dépend du point، و R le vecteur du champ antisymétrique. c'est un vecteur qui s'appelle un vecteur, le vecteur du champ antisymétrique. notez هذه dans le cas général. Dans le cas général, notez comme ça. Au point A. Bien sûr, dans la base B, qui est une Rx, Ry, Rz, هكذا كيتنوطا UAX, UAY, UAZ. كيتنوطا بحال هكذا. En point A. صافي. لاحظوا بلي ان هنا في لو تورسور شوفوا كتبت لو بوين لان هنا دو فيكتور، لاسوسياسيون ديال دو فيكتور، وهناك نزيد لا باز لان خصك تقول لي ما لا باز راه فيها هاد لو تورسور بحال الشكل ديال اون ماتريس، بحال الشكل ديال اون ماتريس. و لو بوين ديال لو تورسور. صافي، لو بوين مهمه. الوغ هادي لا بروميير ديفينيسيون. دابا نمشيو لا دوزيام ديفينيسيون، هي لا ديفينيسيون ماتيماتيك، puisque le torseur est un outil mathématique. هذه خصكم تعرفوها لان لو torseur واحد l'outil mathématique est un outil mathématique. هو واحد l'outil mathématique. هذا l'outil mathématique permet de simplifier les calculs. هذه راها مهمه جدا لان كيسهل علينا. هذا لو تورسور ماشي كيصعب، لان كاين اللي ما كيفهمش شنو هي التورسور وما كيبغيش يخدم بالتورسور ويقول لك صعيب وكذا. بالعكس، ان هاد لا نوسيون ديال التورسور راها سهلت علينا المأمور اللي غادي نشرحها لكم. permet de simplifier le calcul. permet de simplifier le calcul. علاش؟ باغ اكزومبل ناخذ واحد الاخر الشكل، نقول ان سوليد، واخا مازال ما عرفناش شنو هو ان سوليد. يعني فيه دي بوين، وبغيت مثلا نحسب لا فيتاس ديال البوين الاولى، نسميها في، الجوجه في 2، الثالثه في 3، الرابعه في 4، الخامسه ناخذ غير 6 حنا كاع. انا بعدا عييت غير باش نكتبهم، عييت في 6. هادو دي فيكتور بغيت نحسبهم. شنو غادي نمشي ندير؟ غادي نمشي نشوف لا بوزيسيون ديال البوين الاولى، ولا بوزيسيون ديال الجوجه، بوزيسيون ديال الثالثه، بوزيسيون ديال الرابعه، بوزيسيون ديال الخامسه، 6 ديال لي بوزيسيون، ونمشي نحسب في، ونولي نحسب في، ونولي شنو التورسور. شنو كيدير لي التورسور كي سامبليفي لي لو كالكول. شنو كيدير لي؟ كيقول لي الا كنت تعرف غير لا ريزولطونت
غير هاد لو ار، وكنت تعرف واحد لو مومون فواحد لو بوين نسمي هاد الأ، يعني كنت تعرف هاد لو يو دو أ، وكنت تعرف هاد لو ار، تقد تحسب n'importe quel moment في أي بوين، n'importe quel بوين تقدر تحسب هادي. واش شنو خصك تعرف تو سامبلومون غير شوفوا غير هادي وحده، وتعرف هادي صافي. الا عرفت هاد الجوج تقد تحدد n'importe quel. علاش؟ لان بيسكو هذا سي ان شون اونتي سيميتريك. شنو قلنا كيساوي ان شون اونتي سيميتريك؟ يو دو ا شنو كيساوي يو دو بي باغ اكزومبل، واحد لو بوين سميها بي بلس كوا بلس ار فيكتوريال بي ا. اذا بلا ما نحسب كاع هادشي، وكل وحده بوحدها، وكل وحده لي كوردوني ديالها بوحدها، وكل وحده الاسقاطات ديالها بوحدها، نعرف غير الار ونعرف اليو، صافي راني حددت n'importe quel بوين نقد نحدد لها ابارتير دو تورسور. alors c'est la notion ديال التورسور، c'est une notion mathématique اللي سهلت علينا لي كالكول بطبيعه الحال. غير هنايا هاد لو ار كتسمى لا ريزولطونت. نرجع صافي شرحت يعني سي ان اوتي ماتيماتيك بيرمي دو سامبليفي لو كالكول. نرجع لو تورسور ديالي، ونشوف بلي ان لو ار كتسمى لا ريزولطونت. هاد لا ريزولطونت هاد لو ار راه غادي تبدل. راه شفنا ان شون اونتي سيميتريك باغ اكزومبل، شفنا لو مومون دون فورس. شنو قلنا لو مومون دون فورس شنو كيساوي قلنا هي لو او ام، لا كيساوي لو مومون au point A par exemple de F plus F vectoriel AO. هذه كتعرفوها est un champ antisymétrique. alors هنايا شنو قلنا؟ هذه هي اللي غادي تاخذ في بلاصه R. هذه هي هذه، كون نجي نعوض هذه هي هذه، دونك تكون R هنايا، ولو مومون هو لو U، هو لو champ antisymétrique. وغادي نكتبوا التورسور ديال هذا، نقدروا نكتبوا التورسور ديال هذا. اذا هنا كتابلي لا ريزولطونت، كنسميوها لا ريزولطونت ne dépend pas du point. هذه هي الخاصيه ديالها indépendant du point. ما كتعلقش بالنقطه، كتعلقش بلو بوين، يعني كتكالكوليها مره وكتهنى. لا ريزولطونت شوف معايا كتكالكوليها مره وكتهنى، عندك وتغلطوا في لا ريزولطونت، لان الا غلطت في لا ريزولطونت تخيل كامل هادشي، يعني كاع ليكزارسيس يمشي لك غلط، لان كتكالكوليها مره. كاع نقولوا مثلا الا حسبت هاد لو مومون في هاد لو بوين اللي غادي نسميوه لو مومون، داكور U de A est appelé le moment du torseur. Il dépend du point. كيتعلق بالنقطه، و اللي بيان سور هنا dépend du point. هنا au point A نقول au point A باغ اكزومبل راني كالكوليتو هنا au point A. اذا كاع نقولوا لو مومون راك حسبته في واحد لو بوين غلط، تجي في واحد لو بوين اخرى تقدر تحسبه صحيح، ما تخدمش كاع لا ديفينيسيون اكسيتيرا. مي لا ريزولطونت ما تغلطوش فيها. دونك لا ريزولطونت انديبوندون دو بوين. وبالنسبه لو مومون شنو لو مومون اللي كيتعلق بالنقطه. اذا هنا شنو كيعطيني هذا اللي شفناه؟ قلنا بلي ان ان شون سي ان شون antisymétrique، يعني ان تورسور شنو هو؟ un torseur implique champ antisymétrique. Implique quoi? Implique شنو؟ champ antisymétrique implique champ équiprojectif. Implique un champ qui est équiprojectif. اذا في الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نشوفوا لي زوبيراسيون ديال ان تورسور، ونكونوا بهذا قد انهينا هذا لو شابيتر 0 اللي استعملنا فيه لي زوتي ماتيماتيك باش ندخلوا لو كور ديال لا ميكانيك دو سوليد، ونبداو بلا سينيماتيك دو سوليد. اتمنى ان تكونوا استفدتم من هذا الفيديو. بطبيعه الحال لا تنسونا من صالح الدعاء
اللي عندكم شي تعليقات إيجابية مرحبا، والسلبية كذلك نحن مع الإصلاح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.